السب، ردوني كان واخا تقولوا حتى العيد غدا. مريم عندها بلاصة في اليوتيوب، عندها الناس اللي كيبغيوها، وما حدكم كارهني وربي زايدني، وما حدكم كارهني وربي عاطيني ومزيدني. وشكون اللي كارهك الحباسه؟ عندك بلاصة في اليوتيوب، سناي ساعتك ان شاء الله راه قربات. ما تضحكيش على راسك، هذوك اللي كتضحكي عليهم غير الضحكات، غير يسامحن في والديهم. بلاصتك في زليليك وبلاصتك في الحبس الملعوقه. اشوف هذاك تحسدوني، ضربت تماره، ما شتيش تماره ضربت عليك امك، ما شتيش امك اللي سهرات عليك، ما شتيش امك مسكينة اللي جاعت وكلاتك. اعضي مطيو اللي ردوك وليتي كي الفلوس، ما بقاش حتى عندك الصورة ديال بنادم، ولات عندك صوره الشيطان. كنتي مع ميمتك على من ظرفاتك وحنين وكتشبه لميمتك، الساعة فرماطاتك هاد المجرمة. خوتي هذا الجزء الثاني، كنسلم عليكم من القلب وتبعوه وسمعوا الكلامي. والزمن طويل والدنيا كبيرة، والدنيا راه ما كتساليش، حنا اللي كنساليو. وشوفوا الكلامي وباقي عتعرفوا شي حوايج لا يصدموا الجميع من هاد المخلويضه، من هاد المسخوطه، من هادي اللي عوقبات البشر، وباقا باغا دير اكثر من اللي دارت. رجال الامام وما حد سيدي حامد، ما حد رضا راجلي معايا، ما تقيسني حتى شي حاجة ورضا والديا. لا ما تخافي من الله. ما كنزيد امي تدعي خوتي، ما تنحرجش امي على خوتي، ما تندير حتى شي حاجة انا اللي كتغضب ربي. انا انسانه صافية حليب. لا انا غنجاوبك، انت عا كتحرشي خواتاتك على امك، عي كتحرشي اختك. طلع في live فيه 8000 واحد وتقول امي حاشا المتتبعين باعراني ما والدانيش. حنا نقولوا على الامهات هكا، غير كتحرشي اختك تخرج تقول لامك راه انت ما والدانيش، انا نابته، انا راه نابته ما والدانيش، انت ام ماشي صالحه. غير مخرجه راجل اختك يقول ليها قولي لنا شنو دافنه في الجرده، انت ما كتقولي حتى شي حاجة. انت واش كتضحكي على راسك؟ اويلي وحدي وطليتو خضر، واش ما بغيتيش توبي؟ وراكي واقيلا كتنساي، ياك ما كتنساي. لا لا لا، الفلوس كتخليك ديري اي حاجة. يا نوضي يا المجرمة تقاعدي علينا نوضي. وانتم راه درتو اي شوهه اي حاجة اللي ما عمرها دارت في اليوتيوب، واي حاجة اللي ما عمرنا شناها فيكم. بلي ما تبقاي تمجدي وتجلسي هذاك حداك باين سمكم على وجهكم. اما امي يامنه مسكينه لحد الان ما عايرت حتى شي واحد. غضب ربي، انا انسانه صافية حليب، ما صلاحيتيليش كنعطيك الثقة، كنبعدك كنلوحك تنساك، هذه هي الطبيعة انا اللي كنحترم نفسي عليها. ما صلاحليش بنادم اطرايك. لا ملي ما كيصلحلكش بنادم كتمشي ديري فيه اعاقه، ما كتقوليش له اطرايك. لا، نهار خالتك خرجتي هددتيها وتحديتي المتتبعين وتحديتي الناس اللي متبعينك وباقي متبعيك باقي غالطين فيك، لحقاش هما مجرمين، ومشيتي درتي فيها اعاقه وحلفتي في الجدة، مشيتي دقدقتيها. انت كتوقري الناس انت اطرايك. هذه هي خصكم مريم وباش عرفتوها. ما نلحس كابطه، ما نكبر الشان اللي ما عنده شان، ما نفخ بنادم هو لا شيء. شوفي غير خديجة كيفاش كتهضر، وتعلمي من للياتك، وتعلمي من للياتك اللي شعلوا فيك العافية. خديجة اللي حاضنة على شرافها، اللي خرجتوا ضربتوا فيها مصيركم الحبس. راه نتوما كتخلصوا، غير شي حيدوه من اليوتيوب، شي حكموا عليه عام مور عام، وباقا نوبتك انت ان شاء الله. انا ترى برجليه، واللي تيبغيني انا الصباط، واللي ما يحسبنيش ما تنحسبوش. وهذه هي القاعدة باش غاده. واخا نسعى، واخا نمشي للشوانط ونسعى، ما نلحقش البنادم الكابا، باقي ما حياش، باقا ما حياتش هاد بنت المراة اللي انا بحالي بحالها ونحس لها الكابا، مازال ما خلقتش. الحبيبة زينب هذيك راهي عجوزه، الخانزه، المدلوله، المعفونه، تا انت يحسبوك عروسه، الناس يحسبوك مرت ولد، انت حباسه خانزه. هذيك راها ماشي ناس، هذيك راها عجوزه، هذيك راها ام، هذيك راها ام الحباسه الخانزه. مسؤولة خوتي ماشي مشكل، الظلم من اقرب الناس. المحكمة حكمت حكامها. حقي عندك يا ربي الحبيبة، الحمد لله. حقي عندك ربي حبيب. بغيت نعرف علاش مجلسه، هذا علاش مقعده حداك؟ اسير غبي وجهك المدلول، وراك دليتي، وراه ما تسعى بك دابا، دابا راه يديروا بك النوبة. نهار تجلسكم امهم راه دابا حيدوها من القناة، خصها باش تخدم، راه ما يحطوك الدمع. وعاد تسناو اخوتي نهار الافراغ، كل باليزه يدير عليها فيديو، وكل صاك فيديو، والسينيه والكيسان فيديو، والدموع. وتجي خوتها حتى هي تخدم تجمع معاها، وامها حتى هي تصيفط ال garde corps المصور وراجلها، حيت هي راه صافي civil ما عندهاش حق تدخل في اليوتيوب. ايوا راه ما يخدموا بهاد العريق، هاد العريق اللي تبيع الشمايت وتبيع المساخيط، وخلى الام الصالحة، الام اللي ما كتاديش، الام اللي ما عمرها مسكينه نطقات. حقي عندك يا ربي الحبيبة. الحمد لله. حقي عندك يا الحبيب الكريم. انت قول لا في الدنيا ولا في الله الآخرة. ونعم الوكيل. راه مازال غتجي وقت وغيقولوا لك هاك حقك ما تشدوش منها. حقي عندك يا ربي وتخلي الله سبحانه وتعالى. شي غتجي وقت غيقولوا لك هاك حميد حقك وما تشدوش منها. شكون اللي غيقول فهمتيني؟ لهم؟ الا كنت ظالم حقي. خلي الذنوب تزاد على الذنوب، لا وخلي الاثم يتزاد على الاثم. اللي كتهضري على الذنوب وعلى اللي عامرين الذنوب، اللي عامرين ايتم. واش انت كنتي اللي كتهضري على الحق؟ فينو حق جداك؟ فينو حق خالتك؟ اللي كتقولوا نهار اللي بغيو يعطيوك حقك ما تاخذوش هذاك حق امي يامنه، وغادا تبيعو قبل ما يوصل الاجل، ما عرفنا شكون السابق، وغادا تكتبوا لمن بغات قبل ما تمشي عند الله. غير كوني هانيه بلا ما توصية، هو بلا ما توصية هذاك الشيء ديال امي يامنه وهي حره فيه. فينو حق امي زهره؟ فينو حق هذيك المراة الشيبة اللي عندها 100 عام؟ السليطه اللي كتحقري العيالات الكبار، اللي كتصوتي العيالات الكبار، اللي كتعوقي العيالات. اقول يا المجرمة، فينو حق امي زهره؟ كلات قتله وفرعتي لها الدار وراكي قاطعه غاها، وفي جنبك كطيبي كتشم الريحة، وربي هزك من حداهم. قسما بالله ربي دار الخير لهذيك الام مسكينه، ميمتي زهره اللي هي جداك اللي كلات العصا وباقا كتبوردي عليها وباقا كتفقسيها وانت حداها. ربي هز لك الراس من تما. والله الا لما هاد الافراغ لما فرحنا، قسما بالله لما عتفرغ عتخرجي من تما، لما الناس مساكن كلشي عيدير الحفلة، كلشي خصو يدير الزرده، ويحسنكم هلا احسن عاونكم هلا عتجي حداكم، ولا اللي عتجي حداكم ولا عتجاركم، كاع الخنز ديال الدنيا والدين عتشموه. فيما كان شي خنز غادي يخرج لكم من القوادس ومن القنات. غادي يكون تحشمي، غادي سيري سولي في باك شوفي حقه فينا هو، سيري سولي امك راه سامحه في امها وباك سامح في باه، وبعدي من والدين الناس. هذاك مو ما ظلماتو مسكينه، ما دارت له حتى شي حاجة، باقا دابا كتبغيه، والام باقا حزينة وباقا كتبغي ولدها، وخواتاتو كيبغيو دابا خواتاتو كيبغيو. ولكن الشكوى الله، الشكوى اللي كنتي اللي خرجتي اقبح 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 وحده في العالم. وراها ما دايم غا وجه الله، الله يعمر قلبنا بالله. راه دريس بن طيب والد حميد حتى هو اخر وحده تهضر على الله وتهضر على معمر قلبنا بالله. لا، انت معمره قلبك بالسخط وبالحقد وبالسم وبالسيطره والعنف، واكبر محساد على وجه الارض، واللي كتعبد الفلوس وكتحب الفلوس وما كتحبش البشر. ما كتبغي امك، باك شي باك والدك باك. الوقت اللي كنتي كديري الجليج عرفتي انا كلشي عارفه، كان تيمشي كيعاود لامك، امك كتعاود ليا. باك مسكين دايرة له فحال الوليد الصغير، كان تيجي عندك عا باش يشري النفحه، عا باش يشري النفحه، وكتحرتي عليه وكتسخريه في الشمس ويمشي يتسخر لك ويجي ويهز ويحط، وكتقول له راجلي رجلو مريضه، حيت هذا هو الخماس اللي عندك، هذا هو العباد اللي عندك. وكتخمسي على باك باش تعطيه 100 درهم ولا 50 درهم، حتى كتنشفيه، كتنشفي له العروق ديالو. انت كتعرفي الله، انت كتعرفي الله، وخارجه كتمعني على سيدك عزيز وكتقولي انا ما عنديش الراجل اللي كيسرح. هذا كيسرح رزقه، واللي كيسرح غير الراجل، هذا ما يقدش على السرحه، لحقاش اللي عيسرح خصو يكون راجل ومسؤول وحنين ويحن في هذوك الحيوان. اما هذا راه مو ما حنش فيها، وامو ليا دم ولحم وولداتو، ومقاعد ميكروبه كتعايرها، ميكروبه ماشي تمره، ميكروبه وخانزه وحباسه ودايره الاعاقة في الطاسيله ديالها. اما عزيز راجل ومرضي ومهلي في مراته وكيحماق على مراته، واحسن عيشه عيشها مراته. شي مرته تعيشي 1000 عام وما تعيشيش الكرامة ديالها، بالكرامه ديالها وبالعز، وكتلبس على اللي بغات، وجات الدار تكتبت لها في سميتها. اما انت درتي دار، ضربتي فمك، ضربتي في راجلك في الرجولة ديالو، قلتي مثقف، قلتي اغتصبوا في الحبس، ما خليتي اي اجرام درتيه في اليوتيوب، ولي ما درتيه في اليوتيوب كديريه في الخاص باش يخرجوا الناس يقولوا في اليوتيوب. المهم هي تخدمي انت باش درتي هذيك الدار، درتيها من الحرام. اما لالاك خديجة مرت عزيز اللي دايرة تبارك الله قطعه ديال الغلم، وهذا عنده هذاك راه في راس مالو الفلوس وفي راس مالو دار وكلشي دارو بالعز. اما هذا المحيوز الحواز اللي محيوز عليك، انتم غادي نديروا بيه الحلقة، تشدوا امك طلقوا امك، تشدوا اختك، تشدي انت، وبقاو ديروا بيه الحلقة تدخلوا عليه الفلوس. OK. اما سيدك عزيز كابر في العز ومرضي الوالدين، ومرتو تكتبت ليا الدار. وهذيك الدار باش شرات بالحلال، شرات بالكانون. كطيب خديجة خت ناديه، كطيب خديجة مرت عزيز، كيقعد عزيز ويبين الغلم ويبين الخيرات. لالاك ناديه كتصور وكتمونطي وكتقضى ومشبعاهم في كروشهم ومشبعاهم كسوه ومشبعاهم دوايات اللي مرات كتقوم به. اللهم بارك، عايشين عيشه العز وداروا الديور بالعز، فهمتي؟ داروا الديور بالعز، ما داروهمش بنتفوا شعارهم وخرجوا امهم. شي ناديكم بغات تخدم تقول على هذيك الميمه، تقول لها امي هضري على حقك، عري الزيف ونتفي نواضرك، عمو اللي تعرف تخدم تنتي خدمي يا امي، يلا نتفي نواضرك وسخطي عليه، والله تطلع الطوندوز. ولكن ناديه ما بغاتش الحرام، ما بغاتش الشوهه، ما بغاتش السخط تنشر من العائلة ديالهم. كافي خلات هذا كيسخطوا عليه الناس وكيسخط عليه الله وراه مسخوط، ربي ساخط عليه دنيا واخره. ولكن الام بقات عزيزه عند الله، ولكن قلبها علبي الله، كل دمعه هبطاتها ربي كيحسبها له بسخطه. يلا جمعي قبك يا الكلوشاره يا المتوسخه. ما راهش ملقي، ما راهش اخوتي العزاز ربيب، راه هاز النسب ديال باه الله يرحمه. واش حميد داير شي حاجة غلط اخوتي العزاز؟ واش حميد جا حوز ودخل زطاطه على شي ناس برانيين عليه؟ حميد راه ساكن كما كنقولوا، راه هز الكبده على الوالدين وجا سكن حدا الوالدين، ما سرق ما نهب ما دار حتى شي حاجة. حبيبه يسرى المجرمة المتوسخه ملي هزاتو الكبده على الوالدين، ما هزاتوش الكبده على الوالدين، انا على مسخك جرات عليهم امك، ما تبقايش تنافقي وتمثلي. هزاتو الكبده على الوالدين وجا عند مسكن. هو فين كان ساكن النهار الاول؟ النهار الاول فين كان ساكن؟ والنهار الاول كان ساكن مع امه، وخرجتيه فرع بيت على امه. ها المصمنه الخانزه اللي جيت عندك لذاك البيت، اويلي ورحنا ما تنفسناش تخرجنا عنموتو، طلعنا للطوموبيل وريحتك طالعه معنا للطوموبيل. ما نساوش هذاك النهار الخنز والحالة والبيت فارع على عكوزتك باش ما تبقايش في الظل مع عكوزتك وتخدمي، عماك الطمع وعماتك الفلوس وفرعتي البيت منك للشمس وما تبقايش لداخل مع عكوزتك. اقول يا المجرمة، شكون اللي جرى على حميد؟ ما جرى عليه حتى شي واحد، بقى معزز مكرم. وعطاتو امو، عطاتو دار كوزينه ودرتي بيتو كوزينه وقالت لكم زيدوا بنيو ولا قديتو. هي ولادت امك خلوضاتك، قالت لك لا بغيت تطلعي البوز سيري لداري، هذيك الدار سكنتي فيها، قالت لك تخرجي بالديور، انا خرجت منها بالدار. امك عمراتك وخلوضاتك وهزيتي شطيتك وما بتيش تم، مشيتي لدار امك، دار امك هذيك الحفرة الرايبه، ديك الحفرة اللي كتستاجيو فيها كتمثلوا فيها، ومشيتي لدار امك وخرجتي، خرجاتك امك، مشاو كشطوا لك القناة. ودخالتك دالك انتيا 26، دال النابته 34 مليون، قناة منعش هو مرته بجوج 34. انا داكشي شفتو بعيني، شديت القناة وشفت بعيني. اقول يا المجرمة الكذابه كتكذبي على الناس جداد، فيما تكذبي نخرج انا نمسخك، حيت دوسيكم عندي وماضيكم عندي وكتابكم فيه 300 حلقة عندي. مشيتي انتي عند امك، امي يمنى ما جراتش عليك، هذا اللي قلب على الكبده وقلب على امه، امه ما جراتش عليه، امو دارت حاجة زوينة. نهار اللي جرات عليه نسيبته وبينت ليه كوش وخرق مرته، لي حشومه حتى نقولوها حتى فمنا الناس شافوهم، حنا عا كنقولوها والناس شافوا خروقك وشافوا داك الشيء الشرف. عرفتي شنو الشرف؟ الشرف امك بيناتو لك في اليوتيوب، تقول لهم ها بنتي خروقه، ها هي فين كدير حاشا السامعين كاكا تا كاكا ديالك شافوها الناس، انت كلشي شافوه ديالك الناس يا المعفونه يا الخانزه. وكتقول لهم شوفوا بنتي فين كدير كاكا في الكوزينة في الكشينه، شوفوا بنتي خلات لي الخنز، شوفوا بنتي معفونه، وتبعيني يا الكاميرا وشوهات بك في العالم. جرات عليك امك وحوزاتك عكوزتك، حنا شنا عكوزتك عا كتحوزكم، قسما بالله ما شناها مسكينه دارت شي حاجة خايبة. امك بينات لك خنزك وبينات لك شرفك وضربت لك في شرفك وبينات العفن ديالك وعكوزتك سراتك. دابا خرجي، دابا تخرجي ونتحداك عكوزتك تبين لك هادشي. ايه لا لقاو شي سحور ولا شي قنفود ولا شي عقرب ما نسمحولهمش اللي ما بينوهمش، لقاو الفار ليتيم يبينوا لينا، لقاو فكرون يبينوا لنا باش نعرفوكم نتوما الناس يحدوا روسكم منكم، نبهوا الناس. اما لا لقاو ليكوش لقاو الخنز كنصحهم يدفنوه. امي يمنى والله ما تخرج شرف ولدها، شي امي يمنى ما تبينلكش خنزك. اما لا بغاو يتحداوك راه يبينوه. اقول يا المعفونه امك جرات عليك وخالتي يمنى حوزاتك، درتي الدار على ظهر امي يمنى، خرجتي ضربتي فمك ضربتي في طاسيلتك، ها انت دابا هي تقلبات قلبتي البارابور النوبة، ضربتي في طاسيلتك. وتصالحتي مع عكوزتك، وليتي ضربتي في عكوزتك وتصالحتي مع طاسيلتك، وليتي ضربتي في طاسيلتك وتصالحتي مع عكوزتك، ودابا انت قلبتي ال parabole. حياتك هكا، هذا هو الروتين ديالك، ديال المحتوى ديالك. المحتوى ديالك مبرزيطه مخلويضه، كتضربي في عائلتك باش تطلعي ال AdSense والخنونه والريوق. امي ما خرجاتكش، ما تكذبيش. لا كنتي تكذبي على هادو اللي عاد داخلين، حنا غنطوروهم. كانوا مرضيين وكيتقاو الله ويعرفوا بينهم بين الله ويعرفوا قيمة الوالدين، راه يتيقوا. كانوا مساخيط وجيتي من عقبالهم، الله يعطيهم العذاب معاك يا المجرمة. خرج ولدها. صافي اخوتي العزاز، ايبكي اليوم ما بكى على بيو الله يرحمه، ايبكي اليوم ويمسح عينيه ما بكى على بيو الله يرحمه ويجلل عليه الرحمات. هذاك السيد ما عمرني عرفتو كيعاودوا عليه الكلام الخير، الله يرحمه، دائما كنذكرو غير بالرحمة. الله يرحمه. عمرني ما قلت فيه العيب. الله يرحمه. سميرة الحبيبة يحفظك ليا الشريفة سميرة. والكلو الشارة باه تهنك وحضر باه كورها جاتو جلطة. امي يمنى ربي عطاها الصبر ديال سيدنا ايوب، كون كانت شي ام كون راها جمعت عليكم العالم وجابت طراكس نهار جبتو الحولي. اول مرة كنشوف في حياتي الولد كون كنت تعب وحدك، شغلك هذاك ما علموكش، ماشي شغلنا فيك، الله يقلب بيكم. ولكن ساكن عندها وفي دارها، وفي دارها وكتزغرتوا لها في دارها ودابحين الحولي وكتقولوا موتي يا المسيميمه. اويلي وهذاك الصبر اللي عطا ديك المراة، خوات لكم الدار ومشات وخلاتكم سيمانه ولا 10 ايام وانتم كتباوردوا. اخوك انا والله يا امك تنجيب الطراكس ونريبه عليكم كاملين. ولكن مع الاسف لقيتوا الام درويشه والام مسكينه حنينه وكتصبر. يسهل عليك المرضية ديالي، يسهل عليك اخوتي، كبروا بخوكم حميد وقفوا معانا. الله يحفظكم احبابي. واش غنقول لكم، بغيت غير نعرف احبابي قولوا لي شي كلمة صالحه في التعاليق. واش انا كنادي هذا الراجل راه ضيع على سنة الله ورسوله، راه مجوجه كمجوجه اي امراة. شديت ثقالي، شديت بابي، تسبيت، تضربت في اعراضي، تحرموا لي وليداتي، تطعنت، تعرضت للهجوم. كان انا في داري وخباري عند القنوات، انا في داري وخباري كيخدموا بها في اللايفات خارج الوطن وما تنهضرش وصابره. علاش صابره؟ صابره على هذا الراجل قال لك ما يخليش الدار دبوات، الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. صابره معاه، انا كما كنقولوا راه فيما طابت لي نطيب معاها، وراه من غدا قسما بالله الا حسن نلقى دار ونبدا من ازير. واش ما تتبعونيش، ما غيطلعوش الفيديوهات، ما غاديش باش تفهموا. قالت لكم خباري كتخرج من الدار عند خارج الوطن، يعني خارج الوطن هي خديجة طورينو، ها بكاها وواقفه لها في البرجوطه. نوضح لكم مزيان باش تفهموا. قالت لكم خباري عرفتها كتخرج لعند خارج الوطن تيخدموا بها في اللايفات. انا اصلا ما يكونش ليا شرف نخدم بكم يا التريكه المشوهه. انا كنخرج ننتقدكم على كذوبكم، ملي كتكذبوا تنقول لكم stop كيما دابا stop. اما انا ما يكونش ليا شرف نتبع عائلة الوسخ، عائلة المجرمين، عائلة اللي كيديروا الاعاقات. انا كنبغي الرضا، كيما تكون العجوزة مرضية تكون العروسة مرضية. واي عائلة عندها مشاكل، اللي ما عنده القليل عنده الكثير، ولكن تيحلوهم في الخاص، ما تيخرجوهمش لهذا العالم الاسود، ما تيخرجوش اسرارهم للعالم يتفرجوا فيهم، ما تيبينوش خيخهم. اي دار فيها المشاكل، راه كنت عارفين البنات اش دوزوا اش قاصوا وصبروا مساكن وصبروا نقطة نقطة حتى ربي جاب العفو وربي جاب التيسير، وما كيهضروش وكيقولوا غير الكلام الزوين وكيزينوا الصورات ديال العائلات وديال عديزاتهم وديال اسرتهم باش هذاك الشيء يبقى زوين ويبقى صافي، حيت كلشي تيبقى في الارشيف. يا المعفونه يا الخنزه. خوتي سمعوا هاد الكلمة، انا كنت خرجت في شهر 8 على حساب كان طرا شي مشكل وما خرجات باغا تضرب في ناديه بالكذوب وباغا تحط ناديه عليها باطل، وانا البدوية كنهضر انا وياها في الخاص وانا عارفه كلشي. انا خرجت قلت لها ما تكذبيش، ما تنوضيش الصداع على ناديه، ها شنو كان وكان باش مشاو لاكادير، راه بنتك ها شنو دارت وشنو دارت. كتعاير السيد وخو عزيز كيسمع، كتقولوا يا التالف يا الخانز يا الفاعل يا خواتاتك فيهم وفيهم يا هادي يا سير قايا المعيور الخايب. وكيتعاير تا اسامة، نقز عزيز من الشرجم قال لي حشومه عليك، قال لك خواتاتي علاش فلوس اخوتي. كانت هاد المجدومه هاد المسمومه هاد الجيعانه الخانزه، كان راجلها مريض تضرب في رجليه، ما بقى لا كيسيق لا كيدير حتى شي حاجة، فين ما تكذبي على خزيك ما بقى تيدير حتى شي حاجة، ما بقى صالح لوالو. كان داير القبص، جرات عليه مشى عند امو مسكينه عنقاتو بالجيدين، شدات وليدها كطيب ليه، كيعومو اسامة كيعومو عزيز، تهلاو فيه حيت هي ما بغاتوش ما بقاتش باغاه، واش غتلوح ولدها صافي. بقاو شادينو مهليين فيه وتيصيفطوا له هي الماكلة، كيطيبوا يصيفطوا له هي الماكلة صافي. واحد النهار شد عليه الحال تيقول لختو قلبي كيحرقني، شدات ناديه بالليل داتو للطبيب، دارت له تلفازه ب 8000 ريال صافي، وشافت باقي فيه الحريق داتو للسبيطار اخر، الطبيب الاخر خصو 20000 ريال، ناديه ما هزاش معاها الفلوس، 8000 ريال اللي عندها خسرتها عليه. قالت لاسامة خويا سلفني واحد 20000 ريال تيردها لك خويا، يعني خصو يردها له. كيف داتو هي بالطوموبيل غادا بيه تجري، ما يمكنش راه عنده قناته كما كتقول الاخرى، عنده قناته راه عنده قناته، راه كيدير كي الهداوي خدام معاها. صافي ديك 20000 ريال اسامة عطاها لناديه، مشات ناديه دوزات له. المهم ما عليناش، رجع عند ميمتو، بقات امو مقابله. جا واحد النهار صافي بغاو يسافروا، بغاو ما يمشيو يسافروا لاكادير، السيد خصو يرجع عند مرته، هي ما تردوش حتى يبرا، هما شحال قدروا يبقاو هازين وخصهم يسافروا. صافي رجع عند مراته، ملي رجع بقات يهضروا وياه على الفلوس. وقبل ناديه ما تسافر صيفطت بنتها قالت لها اختي عطيني ديك 20000 ريال انا محتاجه بها، راه ديال اسامة. قالت لها ما عنديش، تنتخلص ما عنديش، كل نهار ما عنديش. ملي مشاو سافروا هو ناقش معاها قال لها خصني نعطي لاختي 20000، قالت والله ينعن جدك وجده ما نعطيهاش، خدموا باك، مشيتي عندهم صوروا باك، ما شاف شي، عوموه وكلوه، هي لاحتوه ما هزوه وغادي بيه في الليولات، صوروا بيه. وراه مو هذيك ايه تصور مع امه من حقها. انا خوتي بقى فيا خاطري نهار اللي خرجت البدوية ما قالتش هاد الشيء، قالت ناديه انت غير درتي سبه بالكراج، انت راه ملي كنتي مشيتي لمراكش ها شنو طرا وشنو طرا، مشيتي لاكادير شنو طرا وشنو طرا، انت غير درتي سبه بالكراج. خرج انا قلت لها شوفي يا البدوية ما تكذبيش وما تخليش الناس ينوضوا يضربوا في ناديه، نكون انا عارفه شي حاجة نخزيكم، انا عارفه كل شيء. حيت هذيك الساعة البدوية ما كتهضرش مع بنتها، ولكن راجلها كيمشي عند بنتها. النهار اللي دابزت مخنونه مع عزيز عيطت باها في الليل قالت له با اعتقني رانا واحله في راسي وراه عطيح الروح، راه شنو راه كيتعاير معايا من الشرجم. هو مسكين ماشي تعاير معاها، هو عي قال لها حشومه عليك كتعايري له الجد وكتعايري خواتاتي وكتعايري راجل اختي، اش داروا ليك؟ راه حشومه عليك. حيت كلشي كيتسمع. نقزت هي بقات كتعاطى مع عزيز، نقز عزيز قال له كان فيك الخير ديريها مع امك، امك سخطات عليك. صافي بغات تصوت وبغات تدخل عليه من الشرجم ولا طير ولا دير شي كارثة. يا خوتي قبيحة ما كتسواش، سمعوا مزيان. عيطت لباها قالت له اجي مشى بالليل. صافي باها حضر على داك الشيء وعرف كلشي، مشى عاود لامها. يعني الام عارفه الحقيقة وانا عارفه الحقيقة. نوضي خرجي يما قولي للناس انا نوقف مع بنتي، وهي ما كتهضرش مع بنتها، كانت كتمسح لها الكابا باش تصالح معها تحضر لها في الاسبوع، كانت قربت تولد. وانا خوتي عارفه الحقيقة عارفه كلشي، ما يكذبوش ما يخرجوش يكذبوا على ناديه، وانا كنت فحالي معاهم في الدار. علاش الظلم؟ علاش انا امي نقول انت كذابه؟ ما تكذبيش كاين الموت. صافي يا خوتي ملي خرجت البدوية كذبت، انا في live قلت لها ست الكلمات، قلت لها شوفي يا البدوية بلا ما تكذبي، اما قولي الحقيقة ما سكتي، ما تقوليش الناديه داك الكراج درتي سبه على كان وكان. قلت لها اول حاجة ها شنو طرا وشنو طرا، والحاجة الثانية على ال slip ما كتشريوش سليبات. ايه ما قالتهاش ناديه سليبات، ما قالتهاش ناديه سليبات، هو تشك على الناس وكيلبس شورت بلا slip. الناس اللي كيكون معاهم تيلاحظوا تيقولوا علاش ما لابس slip، تيقول ما كتبغيش تعطيني 400 ولا 1000 نشري slip، راه هاد الشورطات كنشري معاها ب 400 ريال، كتقول لك لا الشورت تيتلبس بلا garçon، الشورت الركبة كيتلبس بلا garçon، سيتي تم غادي بلا garçon كلشي لاحظها، ما كتبغيش تعطي شري سليبات. يلا كملي يا ام خنونه، تخرجي تكذبي نقابحك وانا معاك على طول، OK؟ واخا كنغبر من اليوتيوب قاضيه غرضاتي، كنخدم كنبيع التواب كنبيع الذهب اللهم بارك، كنبيع السلعة كنبيع العصري العبايات كلشي كنبيعو، وكنفعل القنوات وكنحل مشاكل القنوات وكنبيع القنوات. ولكن نهار تكذبوا انا معاكم، تكذبوا انا نخرج انا ليكم بالمرصاد، OK؟ ما يطلعوش الفيديوهات، ما غاديش مريم ما غتروجلاش القناة، ما نتخلصش كي كيتخلصوا كاع الناس. راني تابعه هذا السيد قال لي ما نسمحش في ريحه با بنيت نقلب الريحة دبا ماشي مشكل، تعذبت تحرق بالشمس، صحته مشات حتى لعند الله، حتى لعند الله حقه يشدو تقولوا له هاكم وما يشدوش منكم. والله ما سمح لهم اخوتي العزاز، ما عندهم فين ينعسوا، كاملين دايرين groupe دايرين clique على من على خوهم، ورا خوكم. دابا هذا قال لك باغي يشم ريحه باه اللي ما كبرش معاه، خلاه صغير وهو مات الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. دابا هذا باغي يشم ريحه باه. الله سبحانه وتعالى قال لك امك ثم امك ثم امك ثم ابيك. باه مشى للقبر، ولكن شو كاع ما شم ريحه امه، امو شومها ريحه الخنز، ريحه الطواليت كتفرعيه من القنات وتدلعي له من ريحه بخرارو، هذاك هو الريحة اللي كيشم ديال امو، كيشم ريحه الوضو ديالك وريحه الوضو ديالو. انا جيت تقلعي يا المجرمة يا الكذابه، هذا عارف باه، هذا دار الخير تا فمو، تا فمو اللي فم بلا عار ما كتهضرش عباد الله، ما كنتي ام حارة كره داير بحسابها وانت امك دايرة بحسابها. كرتوه ولا خليتوه راه كيبقى خوكم وما اداكمش، واخا تردوه اداكم ما اداكمش. انا ما صالحه لهمش، كنبقى بعيدة مرت خونا ما صالحه. معاكمش، ما كنتفاهمش معاكم، ما بغيتش نلحس لكم الكابا، كنبقى بوحدي. هاد السيد عمره ما اذى والديه، عمره ما قال الكلام الخايب في والديه، عمره ما جلس ودار فيديو على والديه كيضرب في والديه. تعاير بمغلوب وما عمرو رد، تعاير بواكل لسان حمار وما عمرو رد. وراه كتردي انتي والحماره، راه بصح هو كنسى الحمار. شو كيمضبع، شو كيمضبع، شو عينو غيخرجوا في الكاميرا، كيسحب راسو واقيلا راه باين في الدوزام ولا في الاذاعة ديال الرباط. السيد مبهوض بان فرحان، راه كيضرب فمو، كضربي له فمو، راه مبهوض. كل ما كان واكل كاع ما انت ما تضربي له دابا فمو. اش دابا اش كديري دابا؟ كتقراي القران، كتجودي القران، ما تحشميش. هذا ما ضربش فمو، هذا ما كيخرج كاع عليه كيضرب فمو. ويكفي انت كتعطي لمو وهو قاعد حداك، انت كتسرسطي مو وهو قاعد حداك، راه ماشي عاد ضرب فيها، راه ضرب فيها وزاد لهيه. اجمعي قبك يا الكذابه، كذبي على راسك. تعاير بمسحور وما عمرو رد، وما عمرني شديتو جلس قلت له جلس ودير فيديو وهضر في هادي وقول في هادي وقول في هادي. عمرني خرجته باهر العائلة ديالو. تنقول انا ما مزياناش، ما نحرشوش ولا نكون انسانه معذبة في حياتي وقول دير فعلت رك. ما عمرني قلتها له بغيت ربي لهلي يكمل عليا. الناس تعيد مع ولادها وانا لهلي يكمل عليا هذا العيد، حيت انا انسانه طيبة، حيت انا قلبي كنخاف اللي خلقني. ما كنتبعش انايا القنوات، انا كنتبع قلبي. عمرني ضريت، عمرني اديت، عمرني درت شي حاجة اللي كتغضب مولايا. راسي صافي وجهي صافي وبنت الحلال وبنت الاصل. انا من عطاني ربي خبيزه في هذا اليوتيوب ما سمحتش في هذا الراجل. ما كيقرا مسكين، ما تعرف يقرا، ما تعرف يكتب، ما تعرف يلوح فيديو، ما تعرف يصور، ما تعرف يمونطي. انا اللي متكلفه باليوتيوب. هي انسانه طيبة. واش كديري في هذا اليوتيوب؟ اش كديري الحماره الخانزه؟ كتجلسي كتضربي في الاعراض ديال امك، كتخرجي اسرار والديك، كتقعدي كتضربي في شرف عكوزتك وشرف الويساتك. اش كديري لنا في هذا اليوتيوب؟ كتفورماي وانا كندير وكنخدم، وتخدمي يا سيدي ضربي الكور في امك وسيري قلعي الشمندر وقلعي القصب يا الخانزه. هذه خدمة عندك، هذه خدمة. كتنوضي تعوجي حيت قاتلاهم بالجوع. نهار اللي كطيبي لهم الدواز راه شي حاجة درتي، خسرتي الفلوس. نهار اللي كطيبي هذاك الجناح صافي كتمني عليه العام كامل. جمعي قبك يا البهدله يا المسخه. واش عاجبك راسك كتكذبي على راسك ولا راكي عاد كتزيدي تشوهي براسك؟ ونوضي حيدي السيد ما يبقاش يقعد قدام الكاميرا وانت كتهضري على والديه بهذا الاسلوب يا المسخه يا القلب الاسود يا الجرثومه يا مسخه الشرف يا مسخه الحياة يا الحباسه اللي مسخه بالحبس وبالاجرام. بحال هو بدراعو يمشي يجيبها منا بالكلب ويجيبها لي، راجل وسيد الرجال. ولكن اليوتيوب ما كيفقه فيه حتى حاجة. انا اللي واقفة مع راجلي. كون كنت شي بنت الحرام وشافت الفلوس وشافت الادسس وشافت، كون سمحت فيه. كون كنت شي صلبوطه، كون كنت شي حرامية، غنشوف الفلوس وغتغيرني على هذا الراجل. ولكن انا مأصله وبنت مأصله، انا بشرافي وبعراضي وبنت الشرف وبنت العراض. انا ما نتخلاش على راجلي، والده معاه 3 د الاولاد ونسمح فيه، سمحوا فيه عائلته ونسمح فيه حتى انا. تيسبوا عائلته، عائلته ما سمحوش فيه، انت اللي سمحتي فيه، انت اللي سمحتي فيه وخرجتي كتقولي للناس انا بغيت نطلق منه. انت déjà قاديتي المسائل في الواتساب وتفاهمتي مع السيد في فرنسا بان عيديك وعيدي لك حتى بنتك وصافي، مشيتي قلتي بان راجلك راه مثقف وانا نحط لك الدلائل والصوت وكل شيء، خرجي قابحي نحط لك كل شيء في اليوتيوب، وقلتي بان راه اغتصبوه في الحبس، ما بقاش راجل، ما عندي ما ندير به، ما عندي ما ندير به. وخرجتي 8 شهور كانت عندك على البنت، انت ما صالحاش ودرتي كل شيء، جربتي تسمحي فيه، جربتي تسمحي فيه، ولكن اللي في فرنسا قولبك، عرفك مرا ما صالحاش. مهما سمحتي في راجلك انت ماشي بنت الاصل، مهما كتهضري على راجلك خايب انت ماشي بنت الاصل، حيت الراجل كتسترو مرتو، اي حاجة طرات ليه كتسترو كتوقف معاه، انت ما صالحاش. بلا ما تبقاي توشي على الناس. شي هذا الراجل مسكين جالس معاك فوق نفسه وجالس مدلول وبدون شرف وبدون قيمة. الراجل اللي نعرفو راجل ما تكوني جالسة ما تجلسيش حداك، جلسي حداك في الهضرة الزوينة، في الكلام الطيب، عاد ديروا شي حاجة زوينة، عاد تعطيو شي نصائح للمجتمع يستافدوا منهم زوين، ماشي عيب يجلس حداك. بحال تكوني جالسة حداك كضربي فمو، واخا هو يكون ساكت راه هو كيضرب معاك، غير هو تمتي هضرتي يبقى يدير كتنقميه، ما كيبردلكش القلب. كون كان يبرد لك القلب كون راه ليل ونهار انت مقاعده في اللايفات وفي الفيديو تخدمي به. غادي جمعي قبك راكي مسخه كضحكي على راسك قسما بالله. نصيحة ليك، لما اخرجي من اليوتيوب، انتي اخرجي من اليوتيوب، ما بقى عندك وجه في اليوتيوب والو، كلشي درتيه وباقا كتبنطي وباقا كتخرجي عينيك. الله يعلمك. ونقلقو تا انا ونعقرو تا انا. لا ما استقتلوش العائلة، عنده الولاد دابا ربي يفاجئها عليه ويكبروا له وليداتو ويدوروا به. اللي درتي انت لامك غيديروا له ولادو. اللي درتي انت لعكوزتك غيديروا لك مرت ولدك. كيما تودين تودان. عاد تسناي النوبة. دابا هو عيتسنى حتى العام الفيل، دوز واحد 30 عام وعيتسنى ولادو، وهاديك الساعة يلقى راسو في دار العجزة، وهو باقي صغير وما درتي فيه خير، هو باقي صغير عيت هرج جريتي عليه هزاتو امو وكلفتيه، عاد يهزو ولادو. وتا امك تكون هزت امها وباك يكون هز باه، عاد باش نتوما يهزوكم ولادكم. هادو زي طريقه البق، يا الزريعه المسخه، يا الزريعه اللي ما كتخافوش الله وما كتحشموش، راكم وسختونا لهاد اليوتيوب الشكوى الله والله. حبايبي الغاليين غنقول لكم السلام عليكم. فيديو قريب يسالي. هنا خوتي كنت ندير رفيسه الغرباويه بالدجاج البلدي والحرشه، يا سلام غزاله غزاله. كنت دايرة واحد ال live وفي نفس الوقت كنسجل فيديو كنحتاجو هكا. مرحبا بكم اخوتي، وتا الفيديو ان شاء الله القادم، و bisous من القلب. سلام.